أماه لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فهل يكفيك حبي؟ أماه لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فهل يكفيك حبي؟ الأم يا أحباب، الأم هي الحب الثابت الذي لا يتغير. كل من حولك يتغير إلا أمك، كل من حولك يهجرونك إلا أمك، كل من حولك في المحنة يتركوك إلا أمك. أمك التي لا يشبه في الوجود أحد. نعم، أمك التي لا يشبهها في الوجود أحد. أمك التي خلقت مرأة ولا تعاد. نعم، أمك التي خلقت مرأة ولا تعاد. كم سهرت عليك لترتاح أنت، وكم تعبت من أجلك أن تنام وترتاح. أفلا تذكر يوم كنت بلا غطاء فتستيقظ في الصباح على غطاء؟ أولا تذكر يوم أن كنت تستيقظ في الصباح فتجد الطعام بجوارك؟ من كان يجهزه؟ قل بربك من كان يجهزه. قل لي بربك من كان يجهز لك الطعام في الصباح. أو ما تذكر كنت طفلا في المدرسة توقظك في الصباح؟ قد استيقظت هي منذ الفجر حتى لا يفوتها النوم حتى توقظك، ثم تلبسك الملابس، ثم تغادر فلا تتركك، تظل ترتقب على حافة الباب حتى تصل إلى آخر الشارع وتذهب، فلا تعرف النوم حتى تطمئن عليك، فلا تعرف النوم حتى تطمئن عليك أنك عبرت الشارع. أنسيت هذا كله؟ أماه خذي من صحتي ولا تمرضي، خذي من صحتي ولا تمرضي. أماه خذي من راحتي ولا تتعبي. أماه خذي من بسمتي ولا تبكي. أماه خذي من فرحتي ولا تحزني. أماه يا أحباب، الأم يا أحباب التي وصى الله تعالى عليها من 7 سماوات. كم منا يقضي أكثر أوقاته مع زوجته وينسى أمه؟ كم منا يغيب؟ كم منا من يغيب شهور وسنوات على أمه؟ كم منا يقضي ساعات في هاتفه ولا يكلم أمه؟ لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فليكفيك حبي. لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فليكفيك حبي. خذي من صحتي ولا تمرضي. خذي من راحتي ولا تتعبي. خذي من بسمتي ولا تبكي. خذي من فرحتي ولا تحزني. أماه لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فهل يكفيك حبي؟ أماه لو كان عمرك بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي فهل يكفيك حبي؟ الأم يا أحباب، الأم هي الحب الثابت الذي لا يتغير. كل من حولك يتغير إلا أمك، كل من حولك يهجرونك إلا أمك، كل من حولك في المحنة يتركوك إلا أمك التي لا يشبه في الوجود أحد. نعم، أمك التي لا يشبهها في الوجود أحد. أمك التي خلقت مرأة ولا تعاد. نعم، أمك التي خلقت مرأة ولا تعاد. كم سهرت عليك لترتاح أنت، وكم تعبت من أجلك أن تنام وترتاح. أفلا تذكر يوم كنت بلا غطاء فتستيقظ في الصباح على غطاء؟ أولا تذكر يوم أن كنت تستيقظ في الصباح فتجد الطعام بجوارك؟ من كان يجهزه؟ قل بربك من كان يجهزه.